ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا. بن رحمن عرضية داخل منطقة الجزاء، هذه فرصة للمنتخب، تصويبة ممتازة الفرصة وخطيرة من حسام عوار ولكن هناك فرصة لكين سيما السويدية داخل منطقة الجزاء. حذاري من هذه الفرصة، حذاري من أول لقطة خطيرة للمنتخب السويدي، حذاري من الانطلاقات. شوف كيف تقدم كانت هي اليسرى، فرصة وعرضية داخل منطقة الجزاء، تمهيد بعد ذلك والهدف الأول. الهدف الأول للمنتخب السويدي كان سيما. قلت حذاري من الكرات التي تأتي على الأطراف، خطأ وهفوة دفاعية تكلف منتخبنا الوطني هدف أول في المباراة بعد مرور ربع و14 دقيقة. إذا الممتاز هذا اللاعب كان سيما، شوف كيف يمر في راية نعم في راية، في تسلل على لارسن، أو يتمكن ريان المرور، ريان أمام لاعبين ثلاثة ويتحصل على منفذة في القائمة الأول. ممتاز الرأسية، يا السلام على هذه الكرة من ريان، لم تمر بعيدا عن مرمى فيكتور جونسون. بن رحمن ركنية، وفي ثاني فرصة له في المباراة سجل هدف. هشام بوداوي وصلت لأمين، يتحصل على المخالفة هشام، نعم وليس أمين، هشام بوداوي. التدخل كان للاعب رقم 8. وصلت الكرة لفارسي، العرضية التوزيع داخل منطقة الجزاء، ولكن نائب بطل العالم في 58، ولكن منتخب محترم يملك لاعبين يلعبون في دوريات أوروبية كبيرة، حتى وإن لم يكن يملك نجوم في بعض فترات. ساليتروس بالقدم اليمنى والعيار بالقدم اليسرى، ممتازة من أنطوني موندريا، ردة فعل مثالية. الركنية منفذة، موندريا ممتاز يبعدها، حذاري داخل منطقة الجزاء، هذه فرصة يجب أن يعود المنتخب، تصويبة سلام خطيرة جدا، وردة فعل أخرى من أنطوني موندريا. حذاري من الهفوات الدفاعية للمنتخب على امتلاك الكرة، بينما نيجرين على الجهة اليمنى، العرضية في القائمة الثاني، دائما البحث عن كان كرة أخرى. داني رامي بن سبعين ومخالفة، يقول روبرت هيرفي. شوف كيف خاصة في الأشواط الثانية، نتمنى أن يتحسن أداء المنتخب وأن تكون قراءة جيدة أيضا لأحداث هذا الشوط الأول. حذاري من هذه الفرصة، يتقدم كين سيما بالقدم اليسرى، الهدف الثاني، الهدف الثاني للمنتخب السويدي. مجددا كين سيما يظهر أمام فرحة المدرب توماسون. هدف ثاني ومن هفوة دفاعية كلفت المنتخب الجزائري هدفا ثانيا، وحصلت اسماعيل بن منطقة الجزاء. دي فرصة والدفاع بالراس، عادت لهشام، التصويبة ممتازة المحاولة خطيرة من هشام بوداوي. طريق بن رحمة منفذة في القائمة الأول، هذه فرصة عادت لعوار، ممتازة إلى الركنية. منتخب يضغط في هذه اللحظات، ممتازة، لكن جونسون يتدخل في هذه الكرة. حسام في ثاني محتدة السريعة، ولكن متسلل بيرهاردسن، متسلل نعم. الراية كانت واضحة على ياسين العياري، واضح كان خلف المدافعين، مناطقه الضغط أسفر عن هدفين. منفذة في القائمة الأول، وتدخل من حسام داخل منطقة الجزاء، هذه فرصة وكرة سويدية، كرة خطيرة مرة أخرى المنتخب السويدي، وكرة ياسين العياري وحده. ياسين نتمنى أن نتفادى العياري يحصل الحد، يتدخل. ركلة جزاء للمنتخب السويدي. تحدثت عن الهفوات الدفاعية للدفاع المنتخب الجزائري، ورامي بن سبعين يقع في المحظور، يرتكب مخالفة أنطوني موندريا لكرة السويد، والهدف الثالث، الهدف السويدي الثالث من علامة الجزاء كين سيما. إذن يسجل الهدف الثالث له شخصيا، والثالث طبعا في المباراة للمنتخب السويدي. صارت النتيجة 3-0.
صارت النتيجة ثقيلة شوية على المنتخب الجزائري. طبعا السيناريو الذي لم نكن نتمنى أن يسجل المنتخب السويدي. طبعا هذه فرصة للمنتخب الجزائري. أمين قويري، هذه فرصة التصويب. السلام، فرصة للمنتخب الجزائري. المباراة الماضية أمام المجر وفاز بها المنتخب السويدي في معقل المنتخب المجري. استخلاص الكرة تحت الضغط واستغلال أخطاء لاعبي المنتخب الجزائري الذين يضطرون لارتكاب مخالفة ليست ببعيدة عن مرمى موندريا. التصويبة والهدف الرابع. التصويبة والهدف الرابع للمنتخب السويدي. ساليتروس رابع أهداف المنتخب السويدي، هدفان في ظرف 10 دقائق لمصلحة السويد من مخالفة مباشرة نفذت بطريقة. هذه كرة سويدية، هداري من فرصة الهدف الخامس وموندريا أمام دفاع غائب كليا. هنا أنطونيو موندريا يتدخل أمام ميغران. كرة سريعة، الخط الركنية منفذة. هذه فرصة للمنتخب الجزائري الفارسي، عرضية، فرصة الهدف الأول ولكن بعيدة من ريان. أول بناء ممتاز للمنتخب الجزائري. شوف كيف تحولت الكرة من وسط الميدان ثم بعد ذلك الجهة اليسرى. ريان يبحث عن مراوغة، عن عرضية. السلام على الكرة ويا سلام على تصويبة من بغداد بنجاح، ولكن ردة فعل ممتازة من فيكتور جونسون للمنتخب الجزائري لإسماعيل. البحث عن تصويب. السلام، يا سلام على هدف في منتهى الروعة يا إسماعيل، هدف في منتهى الجمال، في غاية الروعة. تصويبة من مسافة بعيدة. إسماعيل بن ناصر يراد بنجاح. كرة من ياسين بن زيا في القائمة الثاني بالراس، والدفاع السويدي يتدخل بصعوبة. بيرهاردسون إلى الركن. هذه كرة في ظهر الدفاع، يتدخل أنطونيو موندريا. الانطلاقة دائما على الجهة الفرصة، ربما الثاني قد يأتي للمنتخب الجزائري. الثاني، الهدف الثاني. رامي بالسبعيني يضيف الهدف الثاني للمنتخب الجزائري، وفرحة جماهيرية هنا على مدرب. نتمنى أن نتعلم منها. منفذة، كرة سويدية وفارسي. ثالث للمنتخب الجزائري. أمين قويري يبحث عن مراوغة. شوف عودة كلية للمنتخب السويدي. فرصة الهدف الثاني ضاعت، ولكن عادت لأمين فوق المرمى. فرصة تعني للمنتخب الجزائري، الأولى من بغداد والثانية من أمين. شوف الانطلاق، ونبيل بن طالب يتقدم أمام هذه الكرة. نبيل يتقدم، نبيل. الثالث للمنتخب الجزائري. نبيل بن طالب. البدلاء صنعوا الفارق للمنتخب الجزائري.